اترجاك، لا اترجاك، اترجاك. اهدأ حجي، اهدأ حجي، اهدأ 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 يا حبيبي، اهدأ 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 عمري، اهدأ حبيبي. مشكلتي ويا اخوي، اخوي احنا عندنا قطعه ما قاع، وشوف حال انا بي قلب وما بي حالة في عربانه. اقول له اعطيني حقي الورث، ما يعطيني. هسه هو عنده محل بالسنك وعنده برادو، واخوي الثاني يقول انت شنو لك ناقلك جمل. انا اقدم من كلها. استمر حجي، استمر حجي، استمر استمر. اهدأ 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 حبيبي، اهدأ حجي. صل على محمد، صل على محمد. اخوك اكيد راح يسمعك. يعني حارمك من شنو اخوك؟ حتى من الورث. حارمك من الورث اخوك؟ امسح امسح عينك، امسح عينك حجي. حرمك من الورث اخوك؟ حرمني من الورث ما اعطاني. هسه انا من قناة السعودية ناشد وزير الداخلية، لان ابن اخوي سوش مو باخوي، سوش ابن اخوي، ابن اخوي ملازم هو بالاستخبارات الداخلية. انا ناشد وزير الداخلية يعني طلع لي حقي. يعني ماكل حقك عليك وهو بالداخلية منتسب؟ مو منتسب، ملازم اول. هو هو اخوي، كله حق، لا اعطاني شيء ولا على ولا فلس. انا ناشد وزير الداخلية.